مسؤولية التلفزة الوطنيه. التلفزة، وانت معناتها زاد جزء من البرنامج وانت منشط وتتحمل مسؤولية كبيرة على الاقل. تتحمل مسؤولية يا جعفر. اعتذار رسمي على الاقل، اعتذار رسمي على الاقل. انت اتصلت تتحمل المسؤولية يا اتصلت جعفر. بالوطنيه وعرفتها، قالت لي كانت نقطة من نقاط جدول الاعمال في المجلس الاداره، وبالحق معناتها درسناها وكنا باش معقول. لاباس. نحكي لك exemple proche صار معناتها. exemple proche. النقد لازم يكون نزيه باش تقص عليه ويقول لك مش تقص عليها، لا قصيت عليها جعفر. قصيت عليها نسيت مثل. قصيت عليها جعفر، اعتذر. لازم يناقش. اعتذر جعفر. بالله لحظة، انت عديو فيك في الوطنية اثنين. ليه في الجلسة نتاع الجلسة العامة. الجلسة العامة. مباشر. شنو اللي صار سامح؟ معناتها عملوا bande كتبها. بالله خلينا نفهموا المدام. يتفرج في التلفزة ولا في الجلسة العامة؟ نقعدوا عام. لا انت فيش تعمل؟ انت في الدستور وقتها ولا في المجلس التأسيسي؟ في المجلس التأسيسي وقتها مازال ما دخلناش في مرحلة الدستور. لا انت في المجلس التأسيسي ويعديوا فيك في الوطنية اثنين. هاي قصوا، قالوا معناتها شكون قال لك قصوا؟ مكتوبة هي ال bande. قالوا انت تو باش لاهي بالمجلس التأسيسي ولا لاهي بال bande؟ لاهي بكل من هب ودب في الارض هذه، كل شيء مثل هذه. قالوا لك.